في هذا الدرس سنتحدث عن نظام الكشف عن غاز أول أكسيد الكربون أو CO سيستم أو ما يدعى بالكربون مونوكسيد سيستم. هذا النوع من الغازات هو يعتبر من أخطر أنواع الغازات المتوفرة أو بيتم التحذير منها، وسبب شهرته إن هو هذا الغاز منتشر في كل الأماكن، في البيت، في بيوتنا، وفي أكتر من مكان، وبالتالي ترجع أهميته. والدليل على أهمية هذا النوع من الغازات وإن احنا يجب مراقبته وملاحظته إنه تم عمل ستاندر أو كود خاص به من قبل ال NFPA. أنظمة الإنذار بالكامل لها كود خاص بها، كود واحد هو ال NFPA 72، لكن النظام ده لوحده ليه كود خاص به هو الكود ال NFPA 720، واسمه Standard of for the installation of carbon monoxide detector أو detection CO detection and warning equipment، ومعدات التنبيه منه يعني التحذير منه. ليه غاز أول أكسيد الكربون؟ الغاز ده ليه مسمى شائع وهو بيسموه القاتل الصامت. ذرات أول أكسيد الكربون هي ذرات مشابهة تماما لذرات الأكسجين، ونفس وزن ذرات الأكسجين وخفيف، فبينتشر في الهواء. عند استنشاق هذا الغاز ودخوله للرئتين يقوم ذرات الهيموجلوبين في الدم بدلا من الالتصاق بذرات الأكسجين تلتصق بجزيئات أول أكسيد الكربون، لأنها في هذه الحالة لا تستطيع التفريق بين الأكسجين وأول أكسيد الكربون. وعند التعرض لهذا الغاز مدة طويلة طبعا بيقوم بسبب التنفس ذرات الهيموجلوبين بتلتصق بهذه الذرات وتنتشر في جسم الإنسان، وتأثيره على جسم الإنسان يختلف بحسب نسبة هذا الغاز في الهواء وأيضا مدة التعرض ليه. يعني أسباب التأثير بتتم أو تظهر بنشوفها عن طريق هذا الكيرف، إنه على سبيل المثال لو تم التعرض لهذا الغاز لمدة ساعتين مثلا، طبعا أقل من 70 BPM ما بيأثرش في الإنسان. طب لو مدة ساعتين وأقل والنسبة 150 BPM فبيحصل صداع للإنسان. أكتر من ساعتين بيحصل إغماء ودوخة للإنسان. طيب إذا تعرض لمدة ساعتين لنسبة، مش ساعتين كمان، لساعة، لنسبة 400 BPM أو أقل قليلا من 400 كمان، يعني لساعة في 300 BPM، الإنسان لا قدر الله بيموت في هذه الحالة. هنا شرح تأثيره، وشرح إنه لو الإنسان تعرض لنسبة 6400 لمدة 10 ل 15 دقيقة الإنسان بيموت مباشرة، ولو تعرض لهذه النسبة لمدة دقيقة واحدة، استنشقه لمدة دقيقة واحدة، بيحصل له إغماء. خطر هذا الغاز إنه للأسف هذا الغاز ليس له لون أو رائحة ولا يمكن تمييزه، لا سواء بالنظر أو باستنشاق هذا الغاز. للأسف هذا الغاز بينتج من الاحتراق الغير كامل للوقود، وبيتواجد في المطابخ في الأفران، لذلك أنصح بتشغيل الشفاطات والتهوية في المبنى أثناء عمليات الطبخ وعدم غلق المطبخ، وفي مواقد التدفئة والدفايات الكهربائية الموجودة اللي نستعملها في الشتاء. مثلا عند يفضل عند استعمال مواقد أو أجهزة تدفئة يفضل عدم غلق المكان وعدم استعمالها في مساحة ضيقة. أنظمة التدفئة المركزية، عوادم السيارات، وبالتالي هو موجود دايما هذا الغاز في دايما قبو ومواقف السيارات أسفل المبنى، وبالتالي بيضاف أنظمة للكشف عن هذا الغاز ومراوح تهوية في القبو أو البيزمنت أسفل المبنى.
ألزمت الأكواد والسلطات في أكتر من دولة، وعادة كل الأكواد بتلزم بكده إن المباني السكنية يجب تركيب فيها كاشف، حتى لو كاشف ببطارية أو بفيشة زي ما احنا شايفين، في منطقة المطبخ أو بعد يعني جنب باب المطبخ مباشرة. وللكشف عن هذا الغاز، هذا الكاشف يقوم بعمل إنذار مباشرة في حالة يعني كشفه عن هذا الغاز. وهذه الصراحة هذه الكواشف منتشرة في كل مكان ورخيصة الثمن جدا، قد تصل إلى البطارية الخاصة بها بتصل ل5 سنوات، وفعالة جدا وبتحمي الأرواح الناس. سعرها تقريبا يعني أقل الأنواع منها بيبدأ من $10، يعني حاجة ولا شيء يعني، وبتزيد على حسب امكانيات كل كاشف. في بعض الكواشف ده بتحس باكتر، يعني لها اكتر من زي مالتي ديتكتور، بتكتشف غاز اول اكسيد الكربون والغاز الطبيعي لو حصل تسريب في الغاز نفسه، ومثلا الكربون او ثاني اكسيد الكربون اللي هو كواشف الدخان والحراره. على حسب بتختلف سعره على حسب النشاط الخاص بيه. بعض الكواشف زي كده بتقول لك النسبه كام بالظبط. ده شكل الغاز من الداخل. هناك نوعين من اللوحات شرحناها سابقا، في لوحات تقليدية conventional system، وفي لوحات معنونة addressable. ده رسمة لنظام التحكم في ده بيكون في القبو، الكشف عن أول أكسيد الكربون في القبو. طبعا بنقسمه برضو زونات زي ما احنا شايفين كده. عند الكشف عن دخان أو نسبة من أول أكسيد الكربون في القبو في منطقة معينة، بيتم تشغيل المراوح الموجودة في هذه المنطقة لسحب هذا الدخان وتغيير الهواء في المكان. هنشرح طريقة تصميمه والأماكن الخاصة به وتفاصيل أكتر عنه في إن شاء الله الكورس الخاص بالتصميم والتركيب. وبكده نكون وصلنا لنهاية هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.